كلمة قوم لعزمك على فنجان قهوة بتركيا قديش بتكلفك؟ كنت قاعد أنا ورفيقي بأمان الله، فجأة بيقول لي قوم لأعزمك على فنجان قهوة على حسابي، قلت له شري. ودغري أنا لبست لكم برجلي وحطيت هالشنتاية ويلا نروح على الكافيه. أخذني وكان الطريق طويل، أنا هون تعبت وصرت أقول له لوين أخذني، الطريق كتير طويل. قال لي لك ها ها وصلنا. طلع أخذني على محل الورد، بده يشتري باقة ورد هدية. بما إنه فتنا لكم على محل الورد، تعالوا أقول لكم أسعار باقات الورد بتركيا. باقات الورد بتبلش من 500 وانت وطالع. انا قلت له لرفيقي اطلع من المحل ما خرجك تشتري، وضيعنا الطريق ما عرفنا وين بدنا نروح. فتحنا الخريطة مشان نلاقي الكافيتيريا، ووصلنا ناحية الكافيتيريا وفتنا لجوا. احترنا شو بدنا نطلب لانه كان في اشكال الوان. طلبنا 2 كابتشينو وصار وقت الحساب، وهلا بدنا نقلكم قديش سعرهم. طلع سعر الفنجان الكابتشينو 70 ليرة، يعني التنتين ب140 ليرة. بلاقيكم انتو كلمة تعا اعزمك مكلفة ولا لا؟